This is DJ Lord. Remix. زرقت عينها والله، زرقت عينها، زرقت زرقت. Oh yes, I won't go to Iraq. It is night Christmas. شه باردة. خل اروح القهوة فلوح دوحي. ها هب هذا بابا نويل. ايه راح يسوي لكم الدنيا قمره يا ربيع. روح جيبوا لك. مشينا مشينا علي. يلا هد هد. حيا الله بابا نويل، اهلا وسهلا، حياك الله بابا نويل، تفضل تفضل تفضل. صديق كذيب، احرقوا لكم زوره، خلوا لكم نشره، شجرة اريز، ادور عليك حتى ال GPS ما يندلكم. تفضل تفضل، خلينا نصعد وياك انا. تصعد ويا وين؟ عندي فراري هو مو وينزل هي ريم عندي. تفضل تفضل بابا نويل، تفضل تفضل. وقف هذا ما يمشي، ايش بيه؟ هوس لك هوسه عليه، هوس لك هوسه خلنا عليه. اوصلك. يلا يلا هوس البابا نويل، يستاهل له الهوسه. الكريسماس الكريسماس اجانا العيد فرحانين. إيه. والبابا نويل اليوم مشتاقين. ايه. ردناها ثليج ملينا من الطين. ايه. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل كافي جاب كافي مطية. كافي، انت ما تستحي؟ انا مسؤول. ليش اهل لاقيتوا وتهوسون لروحكم بالهوسات؟ نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. نويل بابا نويل جاب مطية ويفتر بين. جاب مطية ويفتر بين. نويل تفضل تفضل. تفضل تفضل بابا نويل، تفضل حياك الله. ربطه مكانه، ربطه مكانه، ربطه مكان عمك. تفضل تفضل. راح تفضل حجي حجي نويل. جايك أبوي. جايك. انا هسه اجيكم. راح ابوي هذا المطفش جاينا من اوروبا، متعلم على تفريش الاسنان. متعلم انت بيك انت. جيب لي البريج اغسل حلقة، يلا جيب لي على السريع، يلا يلا بابا. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير حجي نويل. عمي مو نويل، انت لوين تظل ثول؟ بابا نويل. حياك الله بابا نويل، شلونك؟ شلون صحتك؟ اهلا ومرحبا. يابا ايش جابك؟ هذا مطيك فرشت اسنان اسنونه بسوسه. ايه. ها وانطيته باقي جيت وقعد، وبعدين انا سامع بسانتا كروز يجي بغزلان، شو انت جاي لك بمطع اجرب. عاد هي ظلت غزلان، انا اجيت عليكم بالتصويت بالاجماع، ما جيت من كيفي. مو اقول ايش جابك؟ اي انتم حتى احلامكم كلكم على التصويت. اي ما حد يتحلم بكيفه، على التصويت، كله التصويت بالاجماع. مو اقول ايش جابك؟ انا قعدت يمهم، رحت تغديت، لقيتهم باقين الغزلان ومخلين لي مطي. الهدايا جايبين هدايا كومن، بايقين هن ومخلين لي علاقي، وانه اشتريت حاجات بالاقساط وجبتهن. يا اخوي شو وداك لهم؟ انت ما تدري بيهم كلهم 56 قفاصه. شو تسوي؟ ايش بيك انت؟ شوف الهدايا. هسه اعطيك اياهن، روحكم بالخربطه، بالنظام، نظام توقفون، نظام اعطيكم. طي مجال، طي مجال، خلصت عمرك. خل اوزعكم هدايا. هسه احنا نريد الهدايا مالته. صار تدللون، اهم شيء النظام. انت مبين تحب النوم. هاي جبت لك هديه مخده. تنبل ادري بيك تنبل. وجبت لك بطانيه حتى مو ياهل يجي يشتري ضميرك ببطانيه. بعد بيتي. هاي البطانيه. وين رحت لك؟ تدلل. وانت هديتك موجودة. ايه. ادري بالشعب العراقي ثلاث ارباعهم حدايق. جبت لك صوندي والصونده مواصلة على مود تعيش يا ملطلط. اهلا بابا حياك الله. نويل، زارتنا البركة، حياك الله. دير بالك. عندك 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 بابا، بس كون ما نسيت هديتي. لا عمي ما انساها. اي والله. انت مو غالب؟ نعم نعم. انت ساحب لك امبير واحد. حي. لان ادري الكهرباء منتهية سالفته مطويه، جبت لك جوزي على مود تسحب امبيرين، مو يومية هوسه وي فؤاد. اي والله رحم الله والديك بابا نويل. تدلل تدلل. رحم الله والديك، نعم الله. وانت جبت لك شلغم. ادري بيكم حتى شلغمكم استيراد. ابد والله حتى خباز ماكو. والفلاح انتم لا صناعة ولا زراعة، والفلاح بس نايم. ونعومك هاك. وهذا قالوا له عنك منشور. هلا هذا راس هلا بصل. هلا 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 ولك فقودي دقيت. بابا نويل اسولف لك سالفة. ايه سولف. سنة من السنين هذا ابني مريض، وقلت خلنا اروح جماعة ذول المتدينين وعندهم مخافة الله. قعدت يم جماعته لموا لي، صار بيهم تقريبا 250 الف ما كفن. طلعت ضايج، قلت خلنا اروح اشرب، ارجع طريقتي القديمة، والقالك جماعتي قاعدين يشربون، بعدهم ما عابرين النص. انا سولفت سالفتي على ابني. والله شرب خلال نص ساعة اجن يمي 7 ملايين. سويت عملية خمسة واثنين ضميتن بجيبي، وقلت لهم اريد ادعي لكم دعاء. اي بالله، ايش دعيت؟ قلت لهم الله لا يهديكم، وان شاء الله ما تتوبون على مود تساعدون الناس. وحسنته جايني براس شلغم. بهاي لحيتك وانتم ما تستحون، ولكم معتمدين على ابو لحية البيضة يجيكم ويوزع لكم هدايا، وفدوى لحيتك. كاتلنا الفقر، فدوى لحيتك، كاتلنا الفقر، فدوى.